السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم أحبتي. هذا أخوكم ماجد قناة ألعاب ماجد. اليوم راح نلعب Call of Duty Part 2. نبدأ على بركة الله. قاعد ادور فريق حصن. ناموا شنو؟ كلهم نايمين؟ ماكو واحد، كلهم نايمين؟ لقى فريق خصم زين. ساكين ذولا راح نشوف نسوي. هم حاطة ميليشيات، يلا ما يخالف ما يخالف، ميليشيات ميليشيات. We've taken the lead. We lost the lead. بدأوا قصف الغنم. Enemy contact. It's too close. Fight harder. We lost the lead. أعرف شلون آخذ الليد هسه. لا وين طلع لي هذا؟ انبطح اليوم. يلا أنا عجبكم. Enemy contact. هذا بيهم هذا بيهم هذا بيهم. انبطح انبطح. Reloading. Hostile hunter killer drone inbound. Reloading. Cover me. I'm down. I'm down. قدرني قدرني ملعون، بس انا عنه. تنام ما تنام انت ميت اليوم. شوف شلون يذبون قنابل. Enemy contact. وين جاي؟ Be advised, hostile care package inbound. Heads up, enemy UAV spotted. UAV online. سمتيات وقنابل وصواريخ عندهم. Be advised, hostile predator missile inbound. Hostiles have destroyed your sentry gun. Be advised, hostile hunter killer drone inbound. ما تفيد هاي. يا جماعة تحسن. Targets in sight. شوف شلون ويرمي. Reloading. Hostile care package inbound. Hostile hunter killer drone inbound. ينبطح انبطاح ويرمي. UAV recon standing by. UAV recon is standing by. Hunter killer drone on standby. اوف شنو عنده؟ شنو هالاسلحة هاي؟ من جاي يعلق. نفس الجبهة. We've taken the lead. We've taken the lead. Reloading. عندهم طيارات، عندهم صواريخ، ما شنو. UAV online. Contact with enemy. خليه يجي الانمي. I'm down. تعال، طيحته، طيحت الثاني. Enemy in sight. يضربون قنابل. Get down! Sniper! في Keep on them. ال sniper We're ماله. winning this one. وراك ولك، وراك مطي. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Reloading. Cover me. I'm down. Need backup. Hunter killer drone ready for deployment. Sniper! sniper مالهم ما فادهم، وليتهم حمس. نلعب بعد لعبة، شوف اللعبة جاية وين راح يودينا. هذا كله من النت طبعا. نروح هجمة ثالثة. نفس المكان. Front line. We've taken the lead. يلا يلا، لا تعطلنا. We tied for the lead. We lost the lead. It's too close. Fight harder. Reloading. أنا وياك، لا تقول lost the lead. We've taken the lead. بدل معك شو قاعد. والله ذبح قنابل. Got shot. Target's in sight. I'm down. لا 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 لا. Down! We lost the lead. بدلت المهمة، بدلت المخزن وخلصت. Close. Fight harder. Reloading! Cover me! We've taken the lead. We tied for the lead. قتلك. We've taken the lead. It's too close. Fight harder. لا. Lost the lead. حسيت انا عندي. Enemy in sight! I'm hurt! Target's in sight! Need backup! I got shot! Enemy contact. Okay. Reloading. Cover me. قتلت ثلاثة وقتلوني. صاحبي قدامي ما شفته. ما يصير قدامي صاحبي. Enemy contact. I'm down. Need backup. Down. Need backup. تعال تعال موت. Target's in هلا sight. بي، هلا هلا هلا. تعال موت موت موت. Reloading. We're failing this mission. هلا بي هلا. لا تصير قدامي. Contact with enemy. لعبنا جزء واحد Call of Duty، وهذا الجزء الثاني إن شاء الله. خلينا ميليشيات، نخليهم قوات خاصة. مع الأسف يعني. ناس هذا صعد فوق وضربني، بس اروح لفوق. وراها شلون تجي انت تاني؟ كان شوف فوق، اكو واحد فوق قاعد يضربني، ليش ما تقدمت انا؟ واحد فوق جاي. اقتلني. قناص، شوفها قناص. شنو بندقيته هاي؟ طيارة ضربوني طيارة. شوفوا صاروخ مو طيارة. قتلت واحد وقتلني. طيارة عندنا يضربونا طيارة من فوق. شوف صواريخ عندهم. وين؟ شلون صواريخ عندهم قوي. عندهم صواريخ. طاحونا كلها بالصواريخ. طاحونا كلها صواريخ. هليكوبتر وياهم ترميهم بعد. شوف طقونا بصاروخ. قنبلة عندي صاروخ. وينك؟ يلا اطلع. حمستهم حمس والله. منو قتلك؟ أخيرا ذولك عندهم صواريخ وعندهم طيارات وعندهم حبايبي. كان هذا الجزء الثاني من Call of Duty. أتمنى ألقاكم على خير في لقاء جديد. هنشوف. هذا أخوكم ماجد، في أمان الله.